L'expert. معز بيوض، مختص في المجال البنكي، يجي بحذانا، هو l'expert بتاع اليوم. صباح النور سي معز، مرحبا بك. صباح النور، صباح الفل، السلام عليكم ورحمة بكم. يعيشك. donc احنا عندنا مجموعة نقاط اليوم باش نعطيو des astuces كيفاش تنقص القصاصات نتاع البنك وكيفاش تربح فلوس في جيبك خير من الطريقة القديمة هذيك نتاع كيفاش انت قاعد تتعامل مع البنك. لا، راهو تنجم توفر فلوس عن طريق les points هذوما. donc les astuces اللي باش نعطيهم بشوي بشوي، وفيهم اسئلة جاوك على le banquier هكا في يوتيوب وتيك توك. Donc خلينا نفهموا ساده مستمعين الاسئله، نفهموهم الاسئلة اللي طرحوها، وكذلك نعرفوا احنا معاك ونثقفوا شوي. OK، مرحبا. نبداو بالنقطة الاولى، نحكيو على ساعة القصاصات بالنسبة لي، مش القصاصات، نحكيو على كيفاش يعرف ال client اللي هو عنده crédit avec un taux fixe والا taux variable. كيفاش نجموا نعرف؟ خلينا نبداو به النقطة هذه. اي، برشا سؤالاتهم يسالوني، برشا ناس تاخذ كريدي ما تعرفش، ماك تعرف ما تعرفش اللي هو taux fixe والا taux variable ال crédit نتاعها. هو بيدو كي ياخذ tableau d'amortissement، بطبيعته في ال tableau d'amortissement يبدا الاقساط الكل كيف كيف، فهمتني؟ باش juste انا حبيت نوضح لهم هو علاش يحب يعرف taux fixe ولا taux variable. خليك تعرف، ماك تعرف توا القانون تاع ال 412 اللي ينقصوا له 50% بالنسبة لجماعة ال taux fixe، والا بجماعة ال taux variable بالنسبة للعباد اللي TMM تاع وكل شيء، هذوك مختصين به. انت ساعة باش نبداو واضحين، كي تاخذ قرض اكثر من 7 سنين، باهي، عندك بالطبيعة باش تلقى contrat de prêt، عقد القرض. في العقد القرض هو فما article من ال article وات محطوط يقول لك خذا هذا القرض مقابل TMM plus، والا يقول لك راهو خذا مقابل taux 9%، 10% من غير ما يذكر كلمة اسم TMM. لازم يرجع للعقد نتاع القرض ويشوف كان خذاه كان مكتوب عليه TMM plus، donc راهو هذاك معناها variable مربوط بال TMM. هذا اللي ياخذوا اكثر من 7 سنين و10 سنين و15 سنة 15 سنه. وباش يتمتعوا بك القانون تاع 50%. كان لقاه في عقد القرض اللي هو taux fixe، يعني القاه 9، القاه 8، القاه 7، هكا يعرفوا اللي هذاك راهو taux fixe. فهمتني؟ و généralement القروضات اللي اقل من 7 سنين، القرض الشخصي، القرض الكرهبه، القرض الواحد، pratiquement كلهم variable. بطبيعته زاد هو كي يجيب شي يصحح باش يلقى روحه مصحح على حاجة مكتوب عليها TMM plus ولا fixe. donc هنا تعرف انت القرض نتاعك variable ولا fixe، و selon هذا تنجم تتمتع. كان ال TMM طاح، جماعة ال variable هاكا بطبيعتهم باش يتمتعوا بتخفيض، وهذوكم يقعدوا ديما يتمتعوا بالتخفيض tant que ال TMM يطلع يتيح ويهبط، مرة يزيد مرة لا. وجماعه ال fixe هذوكم بطبيعتهم عندهم القانون الجديد نتاع 50% نتاع les intérêts، وكل 3 سنين يعاود يقدم باش يطيح les intérêts نتاعو. باهي، النقطة الموالية اللي سألوك عليها. باهي، النقطة الموالية، برشا ناس، انا شوف، هذه في صالح المواطن وفي صالح البنكه. برشا ناس تحب يقول لك انا برشا قصاص عندي في البنكه، برشا des frais، كل مرة وانا ندخل قصاص، كل مرة وانا نلقى des frais، فهمتني؟ bon، انا نحب نعطيكم تفسيرات برشا حاجات مهمة لكم انتم باش تعرفوا كيفاش تنقصوا من les frais هذوما وتقلوا منهم وما تقعدش انت تتذمر ولا حاجه. ما هو les frais نحكيو عليهم هو على les opérations نتاع ال virement، نتاع ال versement، نتاع هذوك. les frais تبعين البنك الكل. فما واحد لازم يكون هنا شوية ذكي، شوية واحد باش يعرف ينقصهم هذوما ولا يعملهم limite ولا يفهمهم ولا حاجه. فما انا مثلا حليت compte في بنكه، OK، هو راهو من حقها البنكه انها تاخذ des frais مقابل الخدمات هذوك، خاطر هي راهي تقدم لك في خدمات مقابلها تاخذ des frais. كيما البنكه تسلفك فلوس وتزيدك في ال taux، هي بطبيعتها راهي الفلوس تتسلف فيهم، راهو تتسلف فيهم وتعاود تسلفك انت. نحن ناخذ مثلا انسان خذ حل compte في البنكه، شو لزمه هو باش يحل compte في البنكه؟ يحب يعمل مثلا كارتة باش يجبد بها شهريته، ويحب يعمل كارتة اخرى باش ياخذ بها في الروج، ويحب يعمل application باش يشوف بها بالانترنت à distance عندوش ما عندوش، شنو دخل شو ما دخلش، يحب يعمل assurance، يحب يحب يحب. انا هذوما الكل بالفلوس، كل حاجة وخلاصها، OK. انا هاني باش تربح انت وتلقى روحك تخلص اقل برشا، هاو فما تنجم هذوما الكل تلمهم في باقه، pack. pack. تنجم. مش كل حاجة وحدها. مش كل حاجة وحدها، وتتكلف لك ارخص. منك تخلص كل حاجة وحدها. ومعروف هو ذا، ديما نقول لك نعمل لك pack تتكلف ارخص، يعني تنجم تلم الكارتة نتاع الروج، الكارتة اللي تجبد لك شهريتك، l'assurance على ال compte، l'application باش تدخل تشوف ال compte نتاعك، هذوما كلهم تنجم تلمهم في باقه واحدة وتعرف اللي انت عندك frais واحد يتقص لك مرة في ال trimestre ولا مرة في الشهر. هذه حاجة من الحاجات. باهي، مثلا كي تجي تجبد بالكارتة نتاعك، حاول انك تجبد من البنكه نتاعك بلا فلوس. كي تجبد من البنكه نتاعك بلا فلوس، كي تجبد من بنكه اخرى ما بال فما frais يتقص. فما frais، ومع البنكه الاخرى توا ولاو plafonnés 200 دينار. انت تحب تجبد 800 باش ترسيلك تجبد ثلاثة اربع مرات. تجبد في بنكتك تجبد 800 دينار وامورك واضحه، ما تخلصش. يعني هاوك هنا باش تربح زاد الفلوس هذوما. توا معناها ما نجمش نجبد من بنكه اخرى اكثر من بنكه خلاف بنكتي اكثر من 200 دينار؟ فما بنوك plafonnés في ال distributeur نتاعها ما تفوتش 200 دينار. اه d'accord. به، كي تجي انت مثلا لو فرضنا عندك قرض، وقت اللي يصبوا لك شهريتك، انت ما تجيش تزرب تجبدها الكل وما تخليش فلوس القرض. ليه؟ ماذا بيك تقرا حسابك، خلي فلوس القرض باش كي يجي يقصوا لك البنك القرض ما يلقاوش ما عندكش فلوس. هنا كي تخلي فلوس القرض وتجبد الباقي تولي هنا زاد تربح فلوس هكا. معناها ما تزربش انت تقول هيا برا خلي يقصوا هما وتقعد بعد الحبل على الجراره توا في القرض، والقرض جاي يجي في الروج واللي بعده. خلي فلوس القرض ولا خليهم يقصوا البنك ومن بعد تجبد الباقي نتاعك. هذا كله راهو يربحك في برشا فلوس. مثلا عندي نقطة اخرى، شهريتك تصب اليوم، تجبدها اليوم، ومعناتها بالحق شنو هي الحكاية نتاع انه كي شهريتك تتصب اليوم اسمك تجبدها في النهار اللي بعد؟ اي هو كي شهريتك تتصب اليوم، هذاك اللي بنحكيه، الانسان مثلا ما عندوش فلوس، فهمتي، في البنكه وعنده شهرية تتصب، هو يلزمه يجبدها بعد. عندك كان يذوكم في البنك. صحيح، 48 ساعة معناها. فما حكاية ال date valeur و date opération، هذه حاجات معناها كيما نقولوا نحن شهريتك تتصب اليوم، نحن نقولش عليها في البنكه دخلت غدوه. هو راه شوف، هي راهي شوف، هي شوف مدام ياسمين. باهي، انا هاو كي شهريتك تتصب اليوم، انا اليوم نهار 28، باهي، انت انا ما تحبش انت تخرج في بال date valeur في الروج، تجبدها نهار 30. باهي، كان كل مرة تجبد بربي، كي كل مرة تجبدها من نهار 30 وشهر جاي تجبدها نهار 30، هاو شهر. شهر. شيء مش شهر هذا. كيما تجبدها نهار 28، بعد الشهر جاي تجبدها 28، هاو شهر، فهمتني؟ Bon، هذا اللي date valeur وال opération وقل. هنا زاد كيف كيف تنجم تتصب شهريتك تجبدها بعد 48 ساعه، تنجم تطلع رابح. عندنا النقطة المواليه. كي تجي تتسلف مثلا فلوس، حاول انك تتسلف مريرة واحدة في الشهر، مش الحبل عجرة كل مرة وانت كل 3 4 ايام سلفوني يعطيوني، فهمتني؟ مرة واحده، تعرف روحك قداش ال besoin نتاعك، تسلف مره، وحاول تتسلف انك وقت قريب تتصب الشهريه، فهمتي؟ كي تبدا قريب هكا تتسلف، معناها خاطر فما ناس كل 3 4 ايام جاي تسلف 50,000. لا، برا خذ 500,000 ضربه واحدة واصرفها، فهمتني؟ هنا تتكلف لك اقل زاد des frais. هذوما هما راهم الكل هم des points باش تنقص les frais. حاجة اخرى، تنجم تحل entre-temps compte épargne. ريت l'épargne هاو يجيب لك فلوس هو كل 3 شهور، الفلوس اللي يجيبها لك l'épargne هاو تخلص بها شوية الفلوس اللي تتنحى لك من هنا. انت عندك شوية فلوس مفضلة في ال compte نتاعك، حل بهم compte épargne، الادخار يزيد، هو يزيد من هنا والاخر يقتنات، هذا يسلك هذا. كل بنك كيفاش تحسب الزياده؟ والا هو فما fixe fixe. fixe عن fixe. كيفاش نحسبوها؟ ولا كيفاش قداش نعرف الزيادة نتاعي معناتها كل 3 شهور اذا كان عندي فلوس في هو الدفتر الادخار يجيب لك توا 6.5% في العام. 6.5% في العام brut. توا كيفاش تعرف؟ سهلة ياسر، كي انا نحط مليون على عام كامل ما نمسوش، هذوما déjà باش يجيبوا لي 65 دينار، و65 دينار باش نحي منهم 20% نتاع الدوله. من ال 65 دينار اللي باش يقعد لي باش نقسمهم على 4 trimestres، كل 3 شهور نعرف روحي قداش دخلت فلوس في l'épargne fixe. هذا اذا ما تمسهمش، معناها مش صبيتهم وتجبدهم، صبيتهم وتجبدهم، تولي ما عادش مخبين في l'épargne، فلوس مخبين ما تمسهمش، فهمتني؟ حسب المده، هاني عطيت لك انا 6.5% fixe brut. باهي، donc حاجة اخرى، كي تجي مثلا فما ناس انت عندك application، ومادام انت حملت pack وعندك application باش تدخل تشوف ال compte نتاعك وتحب تعدي virement ولا تحول فلوس لحد اخر يسالك ولا شريت من عنده حاجه، ولا ما غير ما تقعد تمشي للبنك باش تحول الفلوس، انت في دارك بال application تنجم تعمل virement، تحويل فلوس، وانت قاعد في دارك بال application هذيك. اي، فاش تربحنا هوني في الفلوس؟ هي تربحك من اول حاجة تربحك من transport للبنك، اقعد امشي للبنك بكرهبتك ولا transport، وتربحك في وقت. من غير ما تقعد تتعمر، وتربحك في historique عندك انت محطوط في بيروك قاعد، من غير ما تقعد تمشي للبنك. هاو تربحنا هنا زاد، فهمتني؟ حاجة اخرى زاد l'application، علاش تقعد انت البنك، ماشي البنك الصباح اعطيني extrait، مع نص النهار اعطيني عندك في l'application. العشية يعطيني extrait، يا اخي اعطيني extrait، اعطيني extrait، ما بالفلوس، هو عندك في l'application انت في l'extrait. وزاد حاجة اخرى في l'application بيدها، بعد ساعات تحب تعمل visa par exemple، يطلب عليك extrait بتاع 3 4 شهور، والا commerçant ديما ال comptable يقول له خرج لي extrait باش يديكلاري، باش تمشي للبنك l'extrait باش بالفلوس، باش نخرج لك انا extrait بتاع 3 4 شهور تيري بالفلوس. هو عندك في l'application محطوط، جبدو من غادي. هاو تنجم هنا مش ربحت فلوس هنا تتسمى. l'application عند البنوك مجانية والا بالفلوس؟ داخله في ال pack كي تعملها، ريت كي تعمل تحطها في الباقه نتاع ال compte تولي مجان، تولي produit كلها تولي عبارة على قصاص واحد كل مع بعض. كي باش تعملها وحدها مجانيه، كي باش تعمل كارته نتاع روج بالفلوس، وحدها بالفلوس، كارته نتاع تجبد قد ما عندك فلوس بالفلوس. هاوكا انت انا عطيتك فكرة ال pack. exemple انت يقصوا لك البنك قصاص 300 دينار في العام des frais اخرين، كي تعمل pack تلقى روحك يقصوا لك كان 200 دينار برك. نحكيو في العام. فهمتني؟ كل بنكه وكيفاش، انا نحكيو exemple مش معناها مثلا انت تسافر برشا وتستحق ديما assurance de voyage، وال assurance كيف باش تعملها وحدها ماي بالفلوس، اعمل كارتة نتاع voyage. الكارتة نتاع ال voyage بطبيعتها فيها assurance، donc à chaque fois وانت تجي تسافر بال carte de voyage تخرج l'assurance. توفرها البنوك الكل هذيا؟ توفرها البنوك الكل. Carte de voyage من غير ما تقعد انت، خاطر ولات obligé يسافر يلزمو يعمل assurance. هاي carte de voyage كي تعملها في البنك تعطيك à chaque voyage تسافر بلا فلوس. كي باش تاخذ، هذه هي زاده مهمة برشا، كي تحب تاخذ كريدي من البنك، هاو باش نعطيك astuce تحفونا برشا. شوف لوج البنك اللي هي conventionnée مع خدمتك. ايش معناها conventionnée؟ معناها عندها اتفاقية مع الخدمه. انا نخدم في شركه، الشركة نتاعي عامله اتفاقية مع البنك هذه والبنك هذه والبنك هذه، راهو الكريدي غادي مع الاتفاقية باش يتكلف لك ارخص انك تاخذ كريدي من عند بنك ما عندهمش اتفاقيه. شنو هي الاتفاقية باش نتفقوا فيها؟ راني معناها ال personnel نتاعك باش نعطيه كريدي راهو ب taux هكا انقص من الاخرين اللي مش. لا، كي تجي تاخذ شوف اسال، قول لهم نحن عندنا اتفاقية مع البنك، كان عنده يا حبذا ياخذ. حتى الشركات اللي تخدم في 10 و15 و20 و30 خدامه ما عندهمش اتفاقية مع البنوك ينجموا يعملوها بلي فلوس الاتفاقيه. انا تجيب لي خدامتك بحذايا ونعملوا اتفاقيه، نعطيك كريدي favori. هنا زادها ما تربحش فلوس، مش كيما تاخذ كريدي ب 14% كيما تاخذ كريدي ب 12%. كي تجي تحسب باش تطلع ربح. تلوج البنك اللي عامل معاه الاتفاقيه. زاد كيف كيف كي باش تاخذ كريدي كبير نتاع بني ولا نتاع دار ولا نتاع حاجة نتاع 500 مليون و 400 مليون، ما يسالش اعمل دوره على البنوك، شوف شكون يعطيك اقل. هو شنو البنوك ماي marge جاي باش تربح، البنك اللي تعطيك marge اقل. وتنيغوسي معاها زايدة، معناتها تنيغوسي مع كل بنك، تقشر تبيع وتشري، هي بيع وشري. انا مسحق باش نعطي، عندي برشا فلوس، كان بنك نعطيك taux باهي، ما يسالش لوج انت. انا هي اللي تلقى معناها العروض مختلفة من بنك لبنك. تلقى العروض مختلفه، خاصة كي يبدا المبلغ كبير ولا حاجه، العروض مختلفه. وكي تجي تحسبهم على 20 سنة و25 سنة باش تلقى روحك رابح ملايين مش شويه، ولا بال convention ولا من غير convention، راهو كي تجي تحسبها باش تلقى روحك رابح ملايين زاد مش شويه. هذوما des astuces هاني عطيتهم لك الكل باش تنجم انت تنقص شوية من les frais نتاع البنكه وتطلع رابح. واضح، شكرا لك سي معز بيوض. تلقاوها على تيك توك ويوتيوب زيدا في le banquier، تنجموا تسالوه وتسالونا احنا زيدا على اليوتيوب، نقراو الكومنتات نتاعكم الكل وزيدا ناخذوا les commentaires والاسئلة اللي يجيوك انت ويطرحوا عليك ونحاولوا نجاوبوا عليه ونعطيو des astuces هكا باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع البنك نتاعنا وما يصيرش هذاك ديما ال conflit، لا تكون علاقة واضحة ونعرف ماليه وما علي. شكرا لك سي معز. 11 34 دقيقة انتم تسمعوا في IFM Business من توا حتى لنص نهار، مازلنا مواصلين معاكم، فاصل صغير ونرجع. تخيل عندك تلفزة على كيفك، تحكي كيفك، تعبر كيفك، تلفزة الكلها ليك، sport، فن، actualité و politique. مالا اصنع تلفزتك وب clic جوك يجيك. IFM TV على يوتيوب، التلفزة اللي تتمناها ب clic تلقاها. ادخل من توا للتلفزة الأولى والأكثر.